الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده حلقة بقى تقليدية. النهارده هنعمل سبانخ وهنعمل رز. بس احب الاول ايه يعني اشكركم كده على تعليقاتكم وكلامكم جميل جدا. انا النهارده والصبح كده ما فتحت حسيت ان انا زاد ليا يعني مش اصدقاء، انا زاد ليا اهل وزاد ليا ناس بيحبوني، وانا مبسوطة جدا بتفاعلكم معايا وشكرا جدا. النهارده هنبتدي مع بعض، هنعمل حلقه سبانخ. ان ماما عندي بقى، فقلت لها يا ماما ايه رايك نعمل ايه؟ قالت لي النهارده تعملي لنا سبانخ، تعملي لنا لحمه وايه وشويه كده رز بشعريه وبتنجان مخلل. فمع بعض هنقول السبانخ ايه. السبانخ جبنا 3 حزم سبانخ، النهارده جبت 3 حزم سبانخ ومعاهم حزمتين من الكزبره وحزمه شبت. اصعب حاجه فيهم هم غسلهم وتقطيعهم، بس خلاص احنا خلصنا من الموضوع دون وعملناهم. ومعلومه، الحته اللي فوق في السبانخ ما ترموهاش، تقطعوها صغير جدا، دي بتدي مزازه للسبانخ. وعملنا كده شفشق طماطم وصفيناه، وجبنا اللحمه بتاعتنا زي ما انتم شايفين قطعناها صغير، وبصلتين مبشورين وتوم والحاجات بتاعتنا بتاعت السليق كلنا عارفينها، ورق لوري وحبهان، وهنا السبع بهارات وجوز الطيب وفلفل اسود وبصلايه كبيره والسمنه. وهنروح على النار بقى اقول لكم ايه، هنسلق اللحمه ونعمل اكل على طول عشان نلحق. كده الميه غلي بتاعت السليق، هنحط بقى ايه الحبهان وورق اللوري بتاعنا، ونحط كده بصلايه متقطعه كبير. كلنا عارفين احنا بنسلق اللحمه ازاي. نحط اللحمه بتاعتنا، هنحط بقى ايه هنا العين نقلها عشان نعمل السبانخ. نحط بقى السمنه، معلقتين كده سمنه. نحط بقى البصله بتاعتنا كده، وهنجيب طاسه الزيت نحطها عشان نعمل بقى البتنجان بالمره. وحطينا ايه معلقه الثوم، قلبناها كده تقريبا، وننزل الصلصه بتاعتنا معاهم. بصوا بقى، اي طماطم او اي تسبيكه انا بحب احط لها معلقه سكر عشان ما تبقاش حاميه. احط كده ايه معلقه من السكر كده. حطينا البتنجان بقى ايه مع السبانخ، حاجه جميله قوي. وانا مشهوره ايه في البيت، كل ما اخواتي يقولوا لي ايه اعملي لنا بتنجان مخلل. كده خلاص خلصت البتنجان وطلعته. ومن اهم الحاجات، اهم من الخلطه، ان البتنجان لما يطلع من على النار تكوني مغطياه كويس جدا عشان يكون طري وايه ويشرب التتبيله معانا. هنقول ايه هي التتبيله: معلقتين من الثوم وعليهم فلفلايه حاميه و3 ليمونات وشويه خل وكمون وملح، ما فيهمش اي حاجه. انا بعملهم وبحطهم في برطمان، وغالبا بحطهم في التلاجة وبطلع عشان ايه بعمل كتير من الخلطه دي، حاجات كتير. فبصوا بعمل كده اهو، بتبل كده اهو، ما فيهاش اي حاجه. بس قلنا عشان برضو ايه اللي ما يعرفش طريقه البتنجان، توم والفلفل والكمون والملح والليمون. طبعا الليمون بقى ايه تديله 3 ليمونات حلوين كده، وشويه خل. واهم حاجه زي ما قلنا اني هنغطي البتنجان كويس جدا. شايفين شكله عامل ازاي والخلطه فيه. هيقعد بقى كده دلوقتي وهو سخن مولع، هغطي عليه زي ما قلنا كويس قوي وهسيبه على جنب كده. خلاص بصوا التسبيكه خلاص بقت عامله كده. هنحط بقى التوابل بتاعتنا اللي احنا قلنا عليها: الفلفل الاسود والسبع بهارات وجوز الطيب وشويه كزبره صغيرين، نص معلقه كده. وبعدين ايه هنجيب من الشوربه قبل ما نحط السبانخ. السبانخ كلها حديد، اكله جميله قوي. هنجيب السبانخ بتاعتنا ونص الخضره اللي احنا قلنا عليها. الخضره هي ايه؟ حزمتين
من الكزبره وحزمه شبت متقطعين، هناخد نصهم بس دلوقتي مع السبانخ. وهناخد السبانخ، بص السبانخ بتبقى كتير قوي، نحطها كده واحده واحده على مرتين. هي ايه، كل ده هينزل خالص وهيبقى اوريكم معايا. هنسيبه خالص وهنحطها على مرتين. جبنا بقى هنا هنعمل رز على طول. جبنا كوبايه شعريه على 5 كوبايات رز، وحطينا معلقه كبيره من السمنه و4 معالق كده زيت. لما اتقدحوا هننزل الشعريه عليهم. وكده بصوا بعد، شايفين السبانخ عملت ازاي؟ هبطت خالص اهي، وما بقتش زي ما كانت الاول. حطيت الكميه التانيه اللي انا كنت راكناها. جبنا بقى ربع كوبايه من الرز، غسلناه كويس جدا، وبعد ما غليت كده غلوتين والسبانخ هبطت، هنحط الرز بتاعنا. خلاص كده الميه غليت بتاعت الرز. عملنا 5 كوبايات رز، عليهم 6 كوبايات ميه وكوبايه الشعريه. طبعا كل الناس بتعرف تعمل الرز، بس عشان في بنات لسه بيتعلموا، هنسقط بقى الرز ونسيبه لما يتشرب خالص، وبعد كده نوطي عليه. محدش يوطي عليه غير لما الميه اللي فيه تنشف. بصوا كده الرز خلاص استوى فيها، وهي خلاص السبانخ كده بقت خلاص. هنعمل اقول لكم هنعمل هنجيب طشه زي بتاعه الملوخيه بالظبط، عباره عن توم وكزبره وسمنه، وهنسيبهم على النار لما يتحمروا زيهم. دي هتبقى هنحطها على وش السبانخ، بتديها ريح حلو قوي. وبعدين برضو هقول لكم لما نخلص خالص ونحط الطشه، هنحط شويه الخضره دول على الوش. معانا الطشه زي ما قلنا زي بتاعه الملوخيه، هنجيب الخضره اللي قلنا عليهم شويه كده صغيرين ونحطهم. على فكره يا جماعه دي بتدي ريحه وطعم مميز جدا للسبانخ، ودي بقى بطريقه امي ربنا يخليها لي. مش هتقعد دقيقتين على النار يا دوب عقبال ما اعمل الطشه. احطها على على الوش وخلاص اطفي عليها كده السبانخ. الخضره ليه كده حطيناها كده؟ لانها ما بتاخدش سوا وبتدي ريحه جميله جدا. لكن الخضره اللي بنحطها مع السبانخ بتخلي خلاص ريحتها بتروح مجرد ما بتخش النار. لكن دي بحطها كده على الاخر عشان كده خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين؟ معلش البوتاجاز وسط، مش مشكله. كده السبانخ خلاص غطوا عليها عشان ريحه وكده خلاص خلصت الاكل مفيش في ساعه. عملت الرز والسبانخ واللحمه اهي بتاعتي والشوربه، واهم حاجه البتنجان المخلل. وبالهنا والشفا للي ياكل. شكرا جدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش في اللايك، ما تنسونيش في الاشتراك عشان يوصلكم مني كل جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.